صبنا شاي مال السيارة. ايه. كلبي يوم صلي بالسيارة ماخذين السجن 3 ايام. ليش؟ لان يبيع شاي؟ ايه، وين بيع شاي؟ يبيع شاي وقهوة. بعدين سوالف على بالك كاملة. حتى مكان التدخين. سووا من الصراحة وراح يمهم شاي، يسوون لهم شاي، كان كلبي شو صعدوا بالسيارة. معطوب هاي العالم او هاي الناس او المواطن بصورة عامة، شنو يكفل له حق الدستور؟ ممكن تقول لنا؟ المادة 37. أولا، حرية الإنسان وكرامته مصونة، لا يجوز توقيف أحد أو التحقيق معه إلا بموجب قرار قضائي. هي شو تسوي؟ الحمد لله والشكر، الله كريم. يعني عيشة صعبة، شغل ماكو، تعيينات ماكو، العالم مجبورة تنزل للشارع تبيع شاي، تبيع ماي، تبيع مخضر، كل شيء تبيع، تبسط وتبيع. شو يشتغلون العالم؟ وين تروح؟ يجيك واحد يقول لك انت شو عليك؟ اهتم بشغلك، روح ودي الطلبية. تمشي ليك، امشي. يعني اذا انا ما احكي وانت ما تحكي وذاك ما يحكي، العادي اللي يحكي.